بلزمني كاسة مي ومنزلة بالقلاية، ومعلقة ملح، ومعلقة توم بودرة، ومعلقة بابريكا، ونص معلقة كركم، ومنشغل الغاز، وتحريكة صغيرة، وربع معلقة دبس بندورة أو معجون الطماطم. ومنجيب كاسة طحين الذرة ومننزلها فوق المي بعد ما غلت، ومنطفي الغاز، وتحريكة سريعة. بس طبعا هون النار صارت مطفية. وكاستين طحين متعدد الاستخدامات، ونص كاسة زيت. والعيارات راح اكتب لكم اياها بالجرامات بعد ما اخلص الخلطة. راح نعجنهم مع بعضهم. وبعد ما خلطناه كتير منيح واخذنا هالقوام الرائع جدا، شوفوا معي كيف صار. بسم الله. هاي العجينة هيك صارت عندي جاهزة. شوفوا قوامها. هلا بحطها بصحن تاني بريحها، طبعا مغطية. وبعد ربع ساعة بنرجع بنكمل لكم الفيديو. بعد ربع ساعة شوفوا العجينة كيف طلعت. وجهها ناشف شوي ومن تحت طرية. شايفين الوجه كيف ناشف شوي صغيرة ومن تحت لساتها طرية. بنقلبها شوي بإيدينا هيك. تمام. هي مثل عجنة خفيفة. وبناخذ منها طابة صغيرة اللي هي هيك. بنكورها. هاي المرحلة كتير مهمة مشان تعرفوا تشكيلها. رشة طحين كأنكم عم تشتغلوا خبز صاج، أو كأنكم عم ترقوا خبز عادي. الطحين مهمته بس مشان ما يلزق العجين بالطاولة. وبالشوبك بنرقها بهالشكل هذا. طبعا تريح ربع ساعة هو لحتى يتفاعل طحين الذرة مع الطحين العادي ويصيروا كلياتهم روحة وحدة وتحسنوا تشكلوه، لأن طحين الذرة لحاله ما بيتشكل معكم. هلا بناخذ الرقية اللي بدنا إياها. بنضل منرق لحتى يصيروا رقاق كتير والسماكة تقرش قرش بعد القلي. كمان رشة طحين تاني. طبعا الزيت أنا مشغل عليه النار، بدي إياه يحمى بين ما أكون خلصت أول كمية. بعد ما رقيت هالرقية هلا بننتقل لمرحلة التثقيب. شوكة ونثقب هيك. لازم تتثقب كلياتها. بعد ما خلصتوا تثقيب أول وجه برجعوا بترفعوه على الوجه الثاني كمان بتثقبوها. مهم جدا هاي المرحلة هاي. هلا برجع بقلبها لأن الطرف الثاني تحت فيه طحين أكثر من الطرف الفوقاني مشان ما يلزقوا معي. وهلا بفصلهم بهالشكل هذا. تمام. بعد ما فصلناهم هلا شوفوا شو بدي يساوي. هاي القطعة الأولى، وهاي الثانية، وهاي الثالثة. هلا بناخذ الشكل اللي بنحبه كلياتنا برقائق الشيبس بشكل مثلثات. طبعا الحجم اللي بدكم اياه كبير صغير ما بيأثر، المهم تاخذوا شكل مثلث. واذا حدا بيحب يعمل غير اشكال ما عندكم مشكلة. هاي كمان نفس الترتيبة. وهلا الزيت على تقريبا حمي، ننتقل للقلي مباشر. ومحارم المطبخ كتير مهمة مشان ما يتركوا عليهم آثار زيت أبدا. هلا زيت عندي حمي رح باشر قلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بتشيلوهم إذا في عندكم سباتين بتشيلوا هيك شوي ما بتكتروه 4 قطع. وبنعمل أول تجربة. شو كيف بيطلعوا معنا. بدنا شكل مثلث فلازم انتم تحافظوا عليهم هيك بشكل مثلث. تقليبة خفيفة لحتى ياخذوا من كل الأطراف. وما بدنا اياهم يستووا على الأخير لحتى ما يطلع لونه غامق كمان. ما شاء الله النتيجة رائعة جدا. بس هلا بس يطلعوا بيطلعوا أروع. ياخذوا معكم تقريبا 30-40 ثانية بيكونوا جاهزات وحسب حرارة الزيت، بس ما لازم يكون حامي كتير. انتبهوا على القصة هاي عشان ما يرتدعوا معكم. هي أول وجبة صارت عندي جاهزة، بس ثواني تانية. بسم الله ما شاء الله على المنظر. وهي أحلى شيبس منزلي وبتعرفوا شو في بقلبه. وهي محارم مباشرة. بما أنه النتيجة هيك راح كمل الكمية كلها. بسم الله. ونحطهم فوق اخواتهم. راح نكمل الكمية كلها ونفرجيكم النتيجة. وهي الكمية صارت جاهزة عندي.
تمام. وهلا البهارات اللي بتحبوها طبعا بابريكا، في عندكم كمان كتير انواع تحطوها، بتحبوا تشكلوا على كيفكم، يعني ما عندكم مشكلة بالنوع اللي بدكم تحطوه، كل واحد حسب رغبته. تمام. وبنقلب بهالشكل هذا. والحبة واختها شوفوا لي هالمنظر، نفس القطعة بتشتروها من السوق جاهزة. وهلا هيك بدنا ندوقها مع شوية كاتشب، أنا كتير بحبها مع كاتشب. أنا بقول لك دائما لا تروح على السوق، وبقول لك دائما تعلم كل شيء من عندي مشان يطلع الأكل صحي وتعرف شو عم تاكل. السلام عليكم. أنا بحبها مع كاتشب، خبيلي هدول لإلي.